5 months ago, Saddam Hussein started this cruel war against Kuwait. Tonight, the battle has been joined. أثناء حرب تحرير الكويت كثفت الولايات المتحدة من طلعاتها الاستكشافية في المنطقة، ومن فوق هضبة مرتفعة من هضاب سلسلة جبال أطلس عند مدينة عين وسارة في ولاية الجلفة على بعد 146 كيلومترا جنوب الجزائر العاصمة، نقلت أقمار التصوير الأمريكية مجموعة صور لمرافق جاري تشييدها أثارت انتباه خبراء المجتمع الاستخباراتي الأمريكي في واشنطن، فعكفوا على تحليلها وتبين أنها مرافق نووية. في ربيع العام نفسه أصبح المفاعل النووي الجزائري قضية رأي عام في واشنطن بعد قيام الصحفي الأمريكي بيل جيردز بنشر مقال في الواشنطن تايمز بعنوان الصين تساعد الجزائر لتطوير سلاح نووي. في بداية التسعينيات أصبحت الولايات المتحدة قلقة بسبب الطبيعة السرية للمفاعل النووي الجزائري السلام، ولم تكن تعرف ما الغاية من هذا الموقع. ولذلك في إبريل من عام 1991 اتهمت صحيفة واشنطن تايمز، وهي صحيفة يمينية معادية للصين ومنحازة ضدها، بمساعدة الجزائر على امتلاك أسلحة نووية. أولاً المفاعل عين وسارة متواجد فوق الأرض، يعني يتم رصده بأي قمر صناعي، من أي قمر صناعي بجوجل إيرث تستطيع أن ترى المفاعل عين وسارة، والدلالة الاسمية تدل على السلام، على أن المشروع البرنامج النووي الجزائري سلمي محض ولا إغراض سلمية. المفاعل النووي الجزائري اللي موجود هو ما بعتقد بشكل أي فرصة لتطوير الانشطار النووي لتشكيل بداية تشكيل سلاح نووي، مع أنه هذا حق مشروع للجزائر. إذا بدها تمتلك السلاح النووي، أنا مع امتلاك أي دولة عربية بغض النظر عن طبيعة نظامها للتقنية النووية وللسلاح النووي ليشكل نوع من التوازن مع إسرائيل. Lorsque l'on regarde la configuration du réacteur Al-Salam, عندما ننظر إلى هيكل مفاعل السلام لا يساورنا أي شك في أن هذا المفاعل كان قادرا على توليد البلوتونيوم الخاص بالأغراض العسكرية. الجزائر اقترحت بديل للتدخل العسكري من أجل تسوية سلمية للنزاع في الكويت. فعندما أمريكا منذ البداية كانت راغبة في التدخل العسكري، ومنذ البداية كانت منزعجة من المبادرات الدبلوماسية الجزائرية، فأثارت هذا المشكل للضغط عليها. في الأول من أبريل نيسان ربيع عام 1991 وداخل مقر السفارة الأمريكية في نهج الشيخ بشير في العاصمة الجزائرية، كان للسفير الأمريكي لدى الجزائر كريستوفر روس حوار دار مع شخص آخر أخفت الوثائق اسمه، لكن يرجح أنه أرجنتيني من السفارة الأرجنتينية قام بزيارة ودية للسفير روس الذي انتهز فرصة الزيارة ليحصل على أحدث المعلومات حول التعاون النووي بين الأرجنتين والجزائر. وفي اليوم التالي
بعث روس إلى الخارجية في واشنطن برسالة تضمنت تفاصيل ما دار بينه وبين تلك الشخصية المجهولة. جاء في هذه الوثيقة أن التعاون النووي بين الأرجنتين والجزائر أسفر في بداية الثمانينيات عن تشييد مفاعل النور للأبحاث، وأن 50 مهندسا وفنيا أرجنتينيا يعملون في المفاعل في إطار تدريب الجزائريين على إدارة المفاعل بأمان بدون مخاطر وبدون مساعدة خارجية. وينقل السفير الأمريكي عن محدثه قوله أيضا إن الجزائريين يدفعون للأرجنتينيين أجورهم فور تنفيذ المهام، وإن كلا البلدين يخضعان لضوابط الوكالة الدولية للطاقة الذرية على أساس اتفاق ثنائي بينهما. سنة 1985 وقعت الجزائر عقد مع شركة إنفاب الأرجنتينية، عقد لبناء مفاعل نووي صغير متعدد الأغراض كهربائي حراري بقوة 1 ميجا وات، والذي أطلق عليه اسم نور، وهو مماثل للتفاعل النووي الأرجنتيني RA6، وقد تم بناؤه في مدة 18 شهرا فقط قبل أن يفتتح رسميا شهر أبريل 89. وطبيعة التعاون الأرجنتيني الجزائري في مفاعل نور هو تعاون تكنولوجي محض. يعود اختيار الأرجنتين لبناء مفاعل النور ببساطة إلى قلة المصدرين أو العارضين. كانت الأرجنتين إحدى الدول النادرة التي تصدر مثل تلك المفاعلات، إذن ليس مستغربا اتجاه الجزائر إلى الأرجنتين. الأرجنتين بهذيك المرحلة كانت طالعة من حرب مدمرة، هي حرب الفوكلاند، وكانت هذه آخر حروبها. فانفتاحها على دول الشرق الأوسط هو بيحمل نوع من الطموح لإيجاد علاقات دولية جديدة، لإيجاد أسواق جديدة لها، لإيجاد مخرج تطلع فيه من أمريكا الجنوبية ومن هيمنة أمريكا الشمالية، يعني الهيمنة الأمريكية. فالتقت بطلبات الجزائر وقتها اللي كانت عم تفتش كمان عن من يحقق لها هذه المشروع، المفاعل النووي الأول اللي هو متواضع وصغير. أضاف السفير روس في برقيته إلى الخارجية الأمريكية نقلا عن محدثه من السفارة الأرجنتينية أن ثمة إشاعات ترددت حول احتمال الشروع في البدء بالبناء في السر لمفاعل نووي ثان في الجزائر بمساعدة صينية، وأن هذا المفاعل سيعمل على إنتاج النظائر المشعة، لكن لم يتوصل بعد إلى أي معلومة إضافية حول هذا المشروع. في سبعينيات وثمانينيات القرن العشرين تصرفت الصين بتهور وعدم مسؤولية في التعامل مع مشكلة انتشار التكنولوجيا النووية، وسواء أفعلت ذلك عمدا أم من دون قصد فإنها بذلك ساهمت في انتشار الأسلحة النووية. حين ذاك كانت الصين تعد بطلة ما سمي العالم الثالث، وقد اتبعت تلك السياسة للحفاظ على استقرار نظامها في صراعها مع الولايات المتحدة. ثم هكذا نفهم كيف ساعدت الصين الجزائر في بناء مفاعل ربما يستخدم في أغراض عسكرية. الجزائر وقتها عملت استدراج عروض دولية مشان إنشاء مفاعل نووي للأغراض السلمية. بعتقد أن الصين كانت هي أسرع دولة جاوبت على الطلب الجزائري، وكانت بالنهاية العرض تاعها أرخص عرض وبتقنية متطورة مثل ما الشركات الثانية قدموها. فكمان بعتقد كان في وعد صيني بإنجاز الإنشاءات وإنجاز التشغيل تبع المفاعل النووي بسرعة المطلوبة اللي بترغبها الحكومة الجزائرية وقتها. ومن هون أيضا في العامل السياسي، لأن الصين بعد الطفرة الاقتصادية اللي وصلت لها أرادت أن تبدأ بإيجاد حضور سياسي دولي لها، والأفضل شيء أنه تبتدئ نحو الشرق الأوسط مثل ما بيسموه يعني الوطن العربي.
بشكل عام، الولايات المتحدة قلقة من تزايد الوجود الصيني في إفريقيا عموما، وشمال إفريقيا ومنطقة الصحراء الكبرى خصوصا. ولكن دعني أذكرك بأن المصالح الأمريكية في إفريقيا قليلة جدا، إذ إن 2% فقط أو أقل من الاستثمارات الأمريكية موجودة في إفريقيا، كما أن تجارتها مع إفريقيا أقل من 2%. أكثر من 30% من التجارة الأمريكية أو 40% بحسب تقديرات أخرى. ولذلك نرى الاختلاف في اهتمام الولايات المتحدة بمنطقة آسيا والباسيفيك مقارنة بإفريقيا. المصلحة الوحيدة للولايات المتحدة في إفريقيا هي حفظ الأمن في منطقة الصحراء الكبرى. ومرة أخرى فإن الولايات المتحدة والجزائر وجميع بلدان المغرب العربي لديها المصالح نفسها. يقول السفير روس في برقيته إلى الخارجية الأمريكية إن محدثه نقل عن مصدر ثالث لم يحدده قوله إن المغاربة يبدون قلقا إزاء البرنامج النووي الجزائري، وإنه عقب بأن هذا القلق لا يستند إلى أسس حقيقية، مضيفا بأن الجزائر لا تمتلك في المرحلة الحالية الخبرة الكافية لبناء مفاعل نووي لأغراض عسكرية، وأن المغاربة على علم بذلك، إضافة إلى أن الجزائر لا تمتلك القدرة المالية لبناء مفاعل نووي جديد. تعتبر العلاقات بين المغرب والجزائر سيئة عادة، ونعلم على سبيل المثال خلافهما بشأن الصحراء الغربية، وبناء عليه ليس غريبا أن تخشى المغرب احتمال هجوم نووي من قبل الجزائر. بعد استقلال الجزائر دول الجوار رفضت الحدود المرسمة من طرف المستعمر الفرنسي، حتى أنه كانت حرب بين الجزائر وكما هو معلوم حرب الرمال في 63 بين الجزائر والمغرب، وذلك الأطماع المغربية في الأراضي الجزائرية. في تونس مثلا لم ترسم الحدود إلى سنة 87. كل هذا يجعل دول الجوار تتخوف من البرنامج النووي الجزائري. طبعا الجزائر قوة جهوية لا نقاش فيها، تريد أن يكون لها وزن، ولكن لا أعتقد أنها تريد الهيمنة أو تريد فرض آرائها عن طريق القنبلة النووية. هذا من المستبعد. أعتقد أن المشكلة الرئيسية ليست في البرنامج النووي بل في الأسلحة التقليدية، إذ أن الجزائر تستورد أنظمة أسلحة متقدمة من روسيا، معظمها دفاعي وليس هجوميا، ولكنها وقعت منذ عام 2006 عقودا بقيمة 7,500,000,000 دولار لشراء طائرات مقاتلة وصواريخ مضادة للدبابات وأنظمة دفاع جوي، إضافة إلى أنظمة الدفاع الجوي S-30,045. هذه الأنظمة متقدمة جدا وربما تكون أكبر مما تحتاج إليه الجزائر، فلماذا إذن تبني هذه الترسانة؟ وهذا يخلق الخوف في المنطقة، ذلك أن المغرب هي المنافس الرئيسي للجزائر هناك. أصبح المفاعل النووي الجزائري قضية رأي عام في واشنطن بعد أن أشار الصحفي بيل جيردز في مقالة بصحيفة واشنطن تايمز الصين تساعد الجزائر على تطوير أسلحة نووية إلى تقرير أرسلته وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية CIA إلى أعضاء الكونغرس الأمريكي، كشف أن الصين مستمرة في بيع صواريخ باليستية وتمد دولا في العالم مثل باكستان، إيران، سوريا وليبيا بأسلحة متطورة، وأن هناك أصواتا في البيت الأبيض اعترضت على قيام CIA بتقديم مثل هذه المعلومات إلى أعضاء في الكونغرس الأمريكي، لأن من شأن تلك المعلومات إحماء المعارضة داخل الكونغرس لجهود الرئيس جورج بوش الأب الخاصة بتحسين العلاقات الدبلوماسية الأمريكية مع الصين.
إدارة الرئيس بوش الأب أرادت في ذلك الوقت التيقن من أن الصينيين سيعملون على التحقق من أن المفاعل النووي الجزائري لأغراض الطاقة المدنية فقط. كانت الولايات المتحدة قلقة من عدم إشراف الصين فعليا على التكنولوجيا التي ترسلها الجزائر، وأرادت التأكد من أن هذه التكنولوجيا ستستعمل لأغراض مدنية لا عسكرية. بعتقد هذه التسريبات كانت لمزيد من الضغط على جورج بوش الأب باتجاه دعم إسرائيل أكثر وأكثر، وخاصة أنه بهذيك الفترة بلغت المساعدات والمنح الأمريكية لإسرائيل حد غير مسبوق. هي من ناحية. من ناحية تانية كانت تباشير أو بدايات حرب الخليج الأولى ضد العراق بدأت تلوح في الأفق، فكل هالعوامل هيدي شكلوا ضغط على بوش الأب باتجاه دفعه باتجاه الحرب، وهذا كان كلياته من تخطيط تيار المحافظين الجدد المتعاون مع اليمين المسيحي المتطرف ومع اللوبيات ومع الشركات العملاقة، شركات الأسلحة وغيره وغيره، اللي تستفيد من بيع الأسلحة وتستفيد من إعادة الأعمار وغيره. كانت الحكومة الجزائرية قد قامت في 10 أبريل نيسان وقبل يوم واحد من نشر قصة الواشنطن تايمز بطرد الملحق العسكري لدى السفارة البريطانية في الجزائر ويليام كروس باعتباره غير مرغوب فيه، بعد أن وجد وهو يقوم بالتقاط صور بالقرب من موقع المفاعل. ويوم 29 أبريل نيسان عام 1991 صدرت صحيفة سانداي تايمز البريطانية وقد تصدر صفحتها الأولى العنوان التالي: الصين تساعد الجزائر على صناعة أول قنبلة ذرية عربية، وإن كانت لم تشر إلى موضوع طرد الملحق العسكري البريطاني. Il n'est pas surprenant qu'un attaché militaire ait des activités qui... ليس مستغربا أن يقوم ملحق عسكري بعمليات جمع المعلومات عن مبان ومنشآت علنية أو سرية، فهذا جزء من وظائف الملحقين العسكريين. الغرب دائما بيلجأ لأفراد بيكلفهم بمهام ما بيقدروا يحققوها عبر الأقمار الصناعية وغيره وغيره. من ضمنها هذه المهام اللي كلف فيها المستشار العسكري البريطاني، واللي فعلا ضبط وهو عم يقوم بتصوير مناطق لها علاقة بالمفاعل النووي الجزائري، وهذا يعتبر انتهاك للسيادة الوطنية الجزائرية وخروج عن العلاقات الدبلوماسية الدولية وعن دوره وعن نشاط المفروض يقوم فيه. إذا الجزائر وقت قامت بطرد المستشار العسكري البريطاني عنده حق مشروع، لأنه خرق السيادة الوطنية الجزائرية، ولأنه أيضا انتهك القانون الدولي والأعراف الدبلوماسية. لماذا إنجلترا تهتم بالبرنامج النووي الجزائري؟ هما في حقيقة الأمر لسببين. السبب الأول هو تواجد بريطانيا في حوض الأبيض المتوسط بحكم تواجدها بجبل طارق، هذا واحد. ثانيا لأغراض اقتصادية، أنه حتى بريطانيا تريد أن تكون لها نصيب من صفقة البرامج النووية في الجزائر. بعدما نشرته صحيفة الواشنطن تايمز بأيام، وفي 14 أبريل نيسان عام 1991 صدر أول رد فعل جزائري، وتمثل في تصريحات أدلى بها الأخضر الإبراهيمي وزير خارجية الجزائر وقتها إلى وكالة الأنباء الجزائرية، تؤكد تعاون الصين في برنامج الجزائر النووي وتشدد على الأهداف السلمية له. وفي اليوم نفسه وداخل مكتبه بالسفارة الأمريكية في الجزائر العاصمة، جلس السفير كريستوفر روس يكتب رسالة إلى الخارجية في واشنطن يلخص في بدايتها أول رد فعل جزائري قائلا: أكد الجزائريون صحة التعاون الصيني الجزائري في مجال التكنولوجيا النووية، وأثبتوا أن هذا التعاون يسعى إلى أغراض سلمية. وبالرغم من أن تغطية الصحافة العامة محدودة،
إلا أن تعليقات المقالات الافتتاحية جنحت إلى استنتاج الأسوأ حيال ما تردد في الولايات المتحدة من معلومات رأت التعليقات أنها تعبر عن رغبة أمريكية لفرض عقاب على الجزائر نظرا لمواقفها المستقلة تجاه قضايا مثل العراق والصحراء الغربية وفلسطين. ثم يعود إلى تعليقات الصحف وأجهزة الإعلام الجزائرية التي تحدثت عن مؤامرة أمريكية للضغط على الجزائر قائلا إن تلك التعليقات تطرح مقارنات تخلص إلى نتيجة مفادها أن الولايات المتحدة لا تطيق حصول العرب على تكنولوجيا عسكرية متقدمة، وأن الجزائر بمواقفها تجاه قضايا مثل فلسطين والصحراء الغربية تعد المعقل الأخير لكرامة العرب. الجزائر رفضت تأييد التدخل الأمريكي ضد العراق، فمن أجل عقاب الجزائر أثاروا هذا الملف للضغط عليها. وفي ذلك الوقت يعني الحجج يعني كانت ضعيفة جدا، ما كانش فيه يعني حجج قاطعة تثبت أن الجزائر تنوي صنع قنبلة ذرية. وقتها بالتسعين كانت الجزائر عضو بمجلس الأمن الدولي، وعارضت ورفضت التصويت على أي قرار يسوغ الحرب ضد بلد عربي اللي هو ضد العراق يعني. فبالتأكيد الأمريكان كانوا منزعجين جدا من الموقف الجزائري، وكانوا بيريدوا أنه كل الناس تمشي معهم، يلا خذوا قرارات واتركوا الباقي علينا. الجزائر عارضت ورفضت أنه توافق على مقررات تسوغ الحرب ضد العراق تحت أي مبرر. أظن أن تحفظ الجزائر على دعم العملية الدولية المتعددة الأطراف خلال عملية عاصفة الصحراء ضد الكويت كان قد خلق جوا متوترا بين أمريكا والجزائر، لكن علينا أن ننظر إلى الواقع من زاوية أخرى. لو كانت الجزائر حليفا أو صديقا لأمريكا لحاولت واشنطن تسوية هذه المعضلة وحل الخلاف حول طبيعة مفاعل عين وسارة بأسلوب دبلوماسي أهدأ. لم تكن حرب الخليج هي دافع الولايات المتحدة إلى معاقبة الجزائر. أظن أنه كان لدى أمريكا سبب مهم للقلق، وهو انتشار الأسلحة النووية. ولكن لو كانت الجزائر حليفا أو صديقا للولايات المتحدة ما انفجرت تلك القضية وخرجت إلى العلن. منذ أن بدأ الجدل السري داخل مجتمع الاستخبارات في واشنطن حول صور الأقمار الصناعية الخاصة بمرافق المفاعل النووي الجزائري، كان هدف الخارجية الأمريكية هو حث الجزائر والصين عبر الجهود الدبلوماسية الأمريكية وغيرها على الاتصال بالوكالة الدولية للطاقة الذرية في فيينا لتطبيق معايير وضمانات الوكالة الخاصة بالبرامج النووية. يتبين من هذه الوثيقة أن المتحدث باسم وزارة الخارجية الصينية كان قد أدلى يوم 30 من أبريل نيسان في بكين ببيان رسمي حول المفاعل النووي في الجزائر، جاء فيه أن الصين والجزائر وقعتا في فبراير شباط عام 1983 معاهدة للتعاون النووي وافقت بموجبها الصين على تزويد الجزائر بمفاعل الماء الثقيل لأغراض البحث، وأن قوة المفاعل صغيرة جدا حيث تم تصميمه بقوة قدرها 10 ميجاوات، وتصل قدرته الحرارية إلى 15 ميجاوات كحد أعلى. ومن غير الحقيقي أبدا المزاعم التي أطلقتها بعض وسائل الإعلام الغربية القائلة بإمكانية استعمال المفاعل لتصنيع سلاح نووي. كذلك أوضح بيان المتحدث الرسمي باسم الخارجية الصينية أن الصين وقت توقيع المعاهدة مع الجزائر في العام 1983 لم تكن عضوا في الوكالة الدولية للطاقة الذرية، وبالتالي لم تكن مسألة الخضوع لضوابط الوكالة وإشرافها مطروحة. ورغم ذلك طلبنا من الحكومة الجزائرية التعهد بأن يتم استعمال المفاعل فقط للأغراض السلمية، وقد تعهدت الحكومة الجزائرية بذلك صراحة. في أواخر الثمانينيات
أدركت الصين ضرورة علاقتها مع الولايات المتحدة من أجل مصالحها. لا بد لها هنا من أن تتبع سياسة مختلفة وحريصة تناسب دولة كبيرة كالصين في مجال انتشار الأسلحة النووية. الجزائر وقتها مثل ما بنعرف كانت عم تمر بمرحلة داخلية شوي عصيبة، كان في عمليات مسلحة وإلى آخره. فبعتقد الجزائر كمان هدت من الأجواء شوي، لأن هي أصلا ما عندها طموح بهيديك المرحلة أنه تعمل مفاعل نووي للأغراض العسكرية. هي مفاعل نووي للأغراض السلمية، البحث العلمي لتطوير الطاقة للاستخدام السلمي للطاقة النووية، وهي مسألة مشروعة. بعتقد ممكن الجزائر تكون وقتها قدمت ضمانات للدول هي أنه هي مفاعلها فعلا للأغراض السلمية ولا يتعدى هذا الإطار، وأنه طاقة حتى المفاعل النووي لا يمكن أنه تتجاوز هذا الإطار السلمي للمفاعل النووي. في سياق الجهود الدبلوماسية للخارجية الأمريكية داخل الجزائر، جرت مباحثات بين السفيرين الأمريكي والصيني في العاصمة الجزائرية يوم 22 من مايو أيار حول الطبيعة السلمية للمشروع النووي الصيني الجزائري. قال السفير الصيني إن المفاعل يمكن أن يستخدم لتوليد الطاقة، لكن هذه الاحتمالية تعتبر بعيدة، ووصف ما تتناقله التقارير الإعلامية الأمريكية بأنه غير دقيق. وفي يوم 28 من الشهر نفسه، وعلى مدار ما يقرب من ساعتين، تابع الجزائريون وعلى شاشة التلفزيون الوطني الجزائري فيلما تسجيليا عن مفاعل السلام النووي مفاعل عين سارة، تضمن لقطات داخلية وخارجية للمفاعل ومقابلات مع المدراء والعلماء العاملين فيه. وداخل مقر السفارة الأمريكية تابع السفير روس عرض الفيلم. جلس السفير إلى مكتبه يخط رسالة عن محتوى الفيلم إلى الخارجية الأمريكية في واشنطن، أنهاها بتعليق يقول فيه: عرض هذا الفيلم يعد سابقة لشفافية غير معهودة، لكنها ليست عفوية، وتعد جزءا من حملة مضادة لحملة التقارير الغربية. أولا، ليس لدى الولايات المتحدة الكثير من الأخبار عن الجزائر في أي وقت، لأنها نادرة جدا، ومن ثم فإن هناك القليل فقط من الأخبار عن البرنامج النووي الذي قد يكون قيد التطوير في الجزائر. دعنا نحدد منظورنا هنا. من وجهة نظر أمريكية، فإن الجزائر نادرا ما تكون في الأخبار هناك، وربما تكون لدى الجزائر أيضا وجهة نظر مماثلة. لا أستطيع الحديث عن ذلك، فهناك اهتمام أكبر بمتابعة ما يحدث في الولايات المتحدة وأوروبا طبعا. Lorsque cette affaire a éclaté, les médias algériens عندما انفجرت هذه القضية، اعتبرت وسائل الإعلام الجزائرية أن الضغوط الأمريكية والغربية كانت مرتبطة بموقف الحكومة الجزائرية من القضايا الدولية الكبرى مثل القضية الفلسطينية. أعتقد أن تلك الأفكار لم يكن لها أساس. أعتقد أن هناك شيئا من جنون الارتياب فيها. فالحقيقة هي أن الولايات المتحدة وكذلك الدول الغربية بنسبة أقل لم ترغب في انتشار التكنولوجيا النووية العسكرية، بل ترغب في أن توقع جميع الدول على معاهدة منع انتشار الأسلحة النووية. بالفعل كانت هناك ضغوط على الجزائر في هذا الصدد، لكن لم تكن تلك الضغوط مرتبطة بمواقف الحكومة الجزائرية، بل كانت مرتبطة بمنع انتشار الأسلحة النووية. تشير الوثائق إلى أن الجدل داخل الكونغرس بدأ يوم 17 من أبريل نيسان عام 1991 واستمر حتى نهاية يوليو تموز من العام نفسه، ودار حول استجواب قدمه السيناتور جوزيف بايدن عضو لجنة العلاقات الخارجية إلى ماري أن كيسي مسؤولة التحليل الإقليمي في إدارة الأبحاث والاستخبارات في الخارجية الأمريكية ذلك الوقت، ثم أصبحت بعدها بوقت قصير سفيرة الولايات المتحدة في الجزائر،
وقد خلفت السفير كريستوفر روس من العام 1991 وحتى عام 1994. دار الاستجواب حول المسألة النووية والصين. يتبين من الوثائق أن الاستجواب داخل الكونغرس بدأ بسؤال من السناتور جوزيف بايدن حول الغرض من المفاعل النووي الجزائري، وما إذا كانت ماري آن كيسي وبصفتها ممثلة لوزارة الخارجية تتفق معه في أن هذا المفاعل النووي حتى إن لم يكن بحد ذاته قادرا على إنتاج مواد تسليح نووي يعتبر مؤشرا واضحا على رغبة الجزائر في الحصول على أسلحة نووية. أوضحت ماري آن كيسي في ردها أن الإدارة الأمريكية لم تتوصل إلى استنتاج بأن المساعدة النووية التي تقدمها الصين إلى الجزائر هي لأغراض تطوير أسلحة نووية. لقد كان من الصعب السيطرة على كوريا الشمالية، وهي دولة ذات اقتصاد ضعيف جدا. اقتصادها ضعيف جدا، ولكنها تمكنت من امتلاك قدرات نووية. المسألة هي: هل ترغب الجزائر فعلا في امتلاك قدرة نووية؟ فإذا رغبت دولة ما في امتلاك قدرة نووية فقد تتمكن من الحصول عليها. يعني بالنهاية الغاز الجزائري هو آيل للنضوب، والبترول الجزائري آيل للنضوب. اللي بيبقى للبعد الاستراتيجي واللي بيحفظ أمن الجزائر وأمن أي دولة عربية هو الطاقة النووية السلمية اللي بتقدر تحلي مياه البحر. الجزائر عندها مشكلة مياه أيضا. بتقدر تعمل الطاقة الكهربائية، بتقدر تدير المصانع العملاقة اللي عم تبنيها الجزائر. وهيدا حق مشروع لكل دولة أنها تمتلك الطاقة النووية للأغراض السلمية. كمان بالنسبة للجزائر ما بننسى أنه المفاعل النووي للأغراض السلمية بيدخل بإطار تهيئة كوادر علمية بجانب التقني، الاستفادة منه بالعلاج بالمستشفيات. يعني الطاقة النووية مش محصورة بقنبلة نووية وبس، هو له امتدادات واسعة تبتدئ من تحلية مياه البحر للكهرباء للمشافي للتعليم لكل المجالات. فامتلاك الطاقة النووية للأغراض السلمية حق مشروع للجزائر ولكل دولة عربية بشوف أنه هي رايدة تمتلك هذه الطاقة. لم يتوقف الحوار داخل الكونغرس، وفي 29 من يوليو تموز بعثت الخارجية الأمريكية بتقرير من 6 صفحات إلى عدد من أعضاء مجلسي الشيوخ والنواب تعرض تطورات المشكلة النووية الجزائرية. يتبين من هذه الوثيقة أن التساؤلات حول برج التبريد ظلت قائمة إلى أن تتفاوض الجزائر حول الضمانات مع الوكالة الدولية وتمدها بالمعلومات التقنية حول المفاعل. وعن الإجراءات الدفاعية القائمة حول موقع المفاعل جاء في الوثيقة أن هذه الإجراءات تزامنت مع عملية عاصفة الصحراء حرب تحرير الكويت، وأنها أزيلت منتصف مارس آذار عام 1991 عقب انتهاء تلك الحرب. وفي هذا السياق تشير الوثيقة إلى ما وصفته بانقسام داخلي حول الصراع في الخليج وامتناع الجزائر عن التصويت على قرارات الأمم المتحدة ضد العراق. تشير الوثيقة أيضا إلى عدم وجود مؤشرات على وجود نوايا عسكرية للجزائر، ولكن هناك بعض الأحزاب التي تطالب بذلك. يعني الأحزاب الجزائرية الرئيسية اللي بنت فكرة أنه تمتلك الجزائر الطاقة العسكرية النووية، أنا بشوف أنه هي محقة بطلبها، لأن طالما نحن في منطقة فيها ترسانات نووية فمن حق أي دولة عربية أن تمتلك ترسانة نووية أو بداية سلاح نووي لتخلق نوع من التوازن بين الدول العربية وإسرائيل. تعالت بعض الأصوات، حقيقة تعالت بعض الأصوات، أحزاب كبيرة في آنذاك، أحزاب كبيرة تدعو الحكومة إلى البحث عن سبل إنشاء قنبلة نووية. ولكن في حقيقة الأمر كانت لأغراض شعبوية وانتخابية محضة. يعني في حقيقة الأمر الشعب الجزائري لا يحتاج إلى قنبلة نووية لردع أي خطر أو أي عدوان،
والدليل على ذلك الثورة الجزائرية. الشعب الجزائري بقوة الإرادة استطاع أن يخرج قوة نووية آنذاك واستقل. في يوم 25 من أبريل نيسان وداخل مكتبه في البيت الأبيض جلس ويليام سيتمان السكرتير التنفيذي لمجلس الأمن القومي يكتب مذكرة حول البرنامج النووي الجزائري. في هذه المذكرة طلب ويليام سيتمان من هذه اللجنة الخاصة بمنع انتشار الأسلحة النووية القيام بتقييم عاجل لكل المعلومات المتوفرة عن البرنامج النووي الجزائري وتقديم توصيات بشأن التحرك، وحدد 6 مايو أيار موعدا للانتهاء من المطلوب وتقديمه. قبل أن يحل الموعد تلقى سيتمان رسالة من ستابلتون روي السكرتير التنفيذي في الخارجية الأمريكية تصف هذه الوثيقة البرنامج النووي الجزائري بأنه بدائي إلى حد ما، وتتمثل منشآته المركزية في مفاعلين للأبحاث، أولهما مفاعل حراري قامت بتوفيره الأرجنتين وهو في الخدمة منذ عام 1989 ويقع في الضواحي الجنوبية الغربية للعاصمة الجزائرية ويخضع لضمانات الوكالة الدولية للطاقة الذرية. أما المفاعل الثاني الذي أثار الجدل والاهتمام فقد حددت اللجنة التابعة لمجلس الأمن القومي الأمريكي موقعه بالقرب من مدينة عينوسارة على بعد حوالي 130 كيلومترا جنوب العاصمة الجزائرية، ووصفته بأنه مفاعل وصلت أعمال بنائه إلى مرحلة ما بين المتوسطة والمتقدمة، ويتم تشييده بمساعدة صينية بموجب اتفاق تعاون بين الصين والجزائر يعود تاريخه إلى عام 1983. وبالإضافة إلى ذلك تشير الوثيقة إلى أن موقع المفاعل يشهد حاليا تشييد منشأة عميقة تحيط بها حوائط سميكة، ويبدو أن هذه المنشأة قد تتيح في المستقبل إمكانية إعادة معالجة الوقود النووي أو تخزين المخلفات أو إجراء تطبيقات بحثية خاصة بالنظائر المشعة. إلا أن أبراج التبريد في الموقع تبدو مناسبة للعمل الذي يقوم به مفاعل كبير قد تصل قدرته إلى 50 ميجاوات. ومن منتصف يناير عام 1991 إلى منتصف مارس من العام نفسه ظل هذا الموقع تحت حماية المدفعية المضادة للطائرات وجهاز رادار للإنذار المبكر. Tout indique, y compris la taille des tours de refroidissement. يشير الوضع بما فيه حجم أبراج التبريد إلى أن المفاعل كانت له قدرة أعلى مما يبدو. إذن تشير جميع الأدلة إلى أن هذا المفاعل صمم من أجل تسهيل عملية صناعة البلوتونيوم لأغراض عسكرية. بعض المحللين ذهبوا إلى أن أبراج التبريد في الموقع كبيرة جدا بالنسبة إلى مخرجات المفاعل، كما كان هناك مبنى غير مكتمل بالقرب منه بدا كأنه مرفق لمعالجة الوقود. إضافة إلى ذلك، لماذا تنشر الجزائر دفاعات جوية روسية؟ وإذا كان موقعا مدنيا فلماذا احتاج إلى دفاعات عسكرية؟ كل دول العالم تحيط كل منشآتها الاستراتيجية، إما تكون نووية أو سدود أو أي كان من منشآت مهمة بدفاعات لسلامة الوطن والمواطن. لماذا تتم حماية موقع عينوسارة بالدفاع الجوي؟ تقول الجزائر إن السبب هو خوفها من تدخل عسكري غربي، ففي ذلك الحين كانت الولايات المتحدة قد نفذت عملية عاصفة الصحراء ضد العراق. لذا يمكن أن نعد تطبيق الجزائر لهذه التدابير الوقائية إجراء شرعيا. ربما هذه هي الحقيقة. ربما كانت الجزائر تخشى بالفعل تدخلا عسكريا أمريكيا. الأمر اللافت هو أنه لم يكن من المعتاد حينذاك وجود حماية جوية لمفاعلات نووية مدنية.
كانت الحماية تتم سابقا للمفاعلات العسكرية فقط. إذن إعلان الخوف من حدوث عملية عسكرية أمريكية كان بمثابة تأكيد أو شبه تأكيد للطبيعة العسكرية لمفاعل السلام. حدد تقييم لجنة تنسيق سياسات مجلس الأمن القومي الأمريكي هدف واشنطن في تعاملها مع المسألة النووية الجزائرية في أمر أساسي هو ضمان عدم استخدام البرنامج النووي الجزائري إلا لأغراض سلمية، وخضوعه لضمانات الوكالة الدولية للطاقة الذرية خضوعا كاملا. وفي سبيل تحقيق هذا الهدف جاء في هذه الوثيقة أن واشنطن شجعت الجزائر على بدء مشاورات مع الوكالة الدولية للطاقة الذرية من أجل ضمان تطبيق الضمانات على مفاعل عين وسارة على وجه السرعة، اتخاذ خطوات إضافية لضمان أن كامل برنامجها النووي له طبيعة سلمية ويخضع خضوعا كاملا للضمانات الدولية، والانضمام إلى معاهدة عدم انتشار الأسلحة النووية بوصف ذلك إثباتا ملموسا لالتزام الجزائر بالاستخدامات السلمية للطاقة النووية واستعدادها لإخضاع جميع منشآتها النووية للضمانات الدولية. تشكيك في مصداقية يعني توجه السلمي لهذا البرنامج هو يدخل في باب تطورات العلاقات الدولية، وعندما يريد الغرب أن يضغط على بلد من البلدان يتهمه بتحضير قنبلة نووية مثل ما حصل مع العراق. هل ترغب الجزائر فعلا في امتلاك قدرة نووية؟ فإذا رغبت دولة في امتلاك قدرة نووية فقد تتمكن من الحصول عليها، ونعلم أن دولا أخرى كانت لديها برامج نووية وأوقفتها، لكن المشكلة تكمن في أنه إذا رغبت دولة ما في امتلاك سلاح نووي فستشهد الولايات المتحدة عندئذ وقتا عصيبا في محاولة منع تلك الدولة من ذلك. ليست لدى الولايات المتحدة سيطرة كاملة، ولذلك تحتاج إلى مساعدة من دول أخرى لمنع الجزائر أو أي دولة أخرى من الانخراط في تطوير أسلحة نووية. وإيران هي المثال الأفضل، فلدينا مجموعة الاتصال في الأمم المتحدة، إضافة إلى ألمانيا التي تعمل مع الإيرانيين في محاولة منعهم من امتلاك الأسلحة النووية، وهذا يتطلب إعطاء إيران ضمانات أمنية بأنها لن تتعرض لهجوم من أحد. وإذا كانت الجزائر ترغب في امتلاك أسلحة نووية يجب أن يحدث الشيء نفسه معها، وعلينا أن نتفاوض لنبين للحكومة الجزائرية أنها ليست بحاجة إلى أسلحة نووية. تكشف هذه الوثيقة النقاب عن أن واشنطن تسعى إلى تحقيق هدف آخر يتمثل في زيادة المعلومات التي لديها حول قدرات الجزائر النووية ونواياها، وذلك باستخدام القنوات الدبلوماسية بالتوازي مع القنوات الاستخباراتية. وأن واشنطن حاولت إقناع 7 دول أخرى هي فرنسا، المملكة المتحدة، ألمانيا، إيطاليا، إسبانيا، البرتغال واليابان بممارسة نفوذها على الجزائر لضمان تحقيق الأهداف الأمريكية تجاه المسألة النووية الجزائرية. كانت فرنسا في مقدمة الحلفاء، لكنها لم تتوجه مباشرة إلى الجزائر بل توجهت إلى الصين. في 2 مايو أيار عام 1991 تلقت الخارجية الأمريكية من سفارتها في باريس تصريحات أدلى بها رولان دوما وزير الخارجية الفرنسي في اليوم السابق إلى وكالة الأنباء الفرنسية، طالب فيها بضمانات حول المفاعل الجزائري. اتفاقيات التعاون النووي لا تنشر دائما، وهي تعلن بشكل عام عندما تكون مدنية فقط. إذن سرية هذا الاتفاق جزئيا أو كليا تعود إلى الرغبة في إخفاء بعض الأمور. من المعروف عالميا أن المراكز النووية هي مراكز ترتدي طابع خاص وحساسية خاصة. كل دول العالم تمتلك
مراكز نووية سرية وتحيط بحماية مكثفة يعني إمكانيات فوق العادة، لأن مكلفة ولأن مخاطرها إذا استهدفت تؤدي إلى تدمير البيئة اللي حولها وعلى بعد مئات الكيلومترات. إذا إحاطة أي مفاعل نووي بالسرية لا يعني بالضرورة أنه هذا لأغراض عسكرية، بالعكس هو نوع من الحفاظ على الأمن الوطني والحفاظ على سرية التوجه الصناعي بالمجال الطاقة النووية. وهذه كل الدول العالم تلجأ لهذا الأسلوب، الحفاظ على سرية مواقعها النووية في أوروبا وفي أمريكا وفي كل دول العالم. ويتبين من وثيقة أخرى من السفارة الأمريكية إلى الخارجية في واشنطن في اليوم نفسه أن الوزير الفرنسي قام بزيارة عاجلة إلى بكين، وأجرى محادثات مع كل من رئيس الوزراء ووزير الخارجية الصينيين حول المسألة النووية الجزائرية والتعاون الصيني في هذه المسألة. تتابع السفارة في هذه الوثيقة تعليقات بعض الصحف الفرنسية على تصريحات رولان دوما، وتنقل عن صحيفة ليبراسيون في 2 مايو أن وزير الخارجية الفرنسية وجد تلك الضمانات كافية في الوقت الحالي، وأن رئيس الوزراء الصيني بينغ قال للوزير الفرنسي إن الجزائريين وافقوا على طلب جمهورية الصين الشعبية بوضع المفاعل تحت شروط الوكالة الدولية للطاقة الذرية. كان قرار استخدام القنبلة الذرية ضد اليابان قد اتخذ في مدينة بوتسدام وسط أطلال ألمانيا المهزومة في 17 من يوليو تموز عام 1945. ومن بوتسدام أعلن قادة الحلفاء تهديدهم باستخدام القنبلة الذرية ضد اليابان ما لم توقف الحرب وتستسلم بدون قيد أو شرط. كانت اليابان آخر دول المحور في إعلان الهزيمة، إذ لم توقف الحرب إلا بعد أن قامت الطائرات الأمريكية في 6 من أغسطس آب عام 1945 بإلقاء قنبلة يورانيوم تزن أكثر من 4.5 أطنان على المدينة اليابانية هيروشيما، أسفرت عن مقتل 66,000 وإصابة 69,000 جراء الانفجار. وبعدها بأيام في 9 من أغسطس آب عام 1945 ألقيت قنبلة بلوتونيوم على مدينة ناجازاكي فقتل 39,000 وجرح 25,000. في 14 من أغسطس آب أعلنت اليابان استسلامها بدون قيد أو شرط. وفي 2 من سبتمبر أيلول تم توقيع صك الاتفاق على متن البارجة الحربية الأمريكية ميسوري الراسية في ميناء طوكيو الياباني. وبعد التفجير النووي الأمريكي الذي دمر مدينتي هيروشيما وناجازاكي في اليابان، أطلق الدكتور روبرت أوبنهايمر العالم اليهودي الأمريكي الملقب بأبو القنبلة الذرية صيحة إنذار وتحذير من انتشار السلاح النووي في عام 1945، قائلا: لا توجد صعوبة كبيرة في صناعة الأسلحة النووية، وستصبح عالمية إذا ما رغب الناس في جعلها عالمية. واعتبارا من منتصف الخمسينيات طرحت إدارة الرئيس الأمريكي أيزنهاور مبادرة الذرة من أجل السلام. وعلى مدار 6 عقود تالية لتحذيرات أوبنهايمر، راح الهلع الأمريكي يزداد مع ازدياد أعضاء النادي النووي: الاتحاد السوفيتي سابقا عام 1949، بريطانيا وكندا عام 1952، فرنسا عام 1960، الصين عام 1964، إسرائيل عام 1967،
الهند عام 1974، باكستان عام 1998 وكوريا الشمالية عام 2006. في بداية عام 1991 وفي ضوء وثائق ملفنا، دخلت الجزائر إلى مربع الدول التي لديها برنامج نووي سلمي محوط بسرية، لكن الصور التي التقطتها الأقمار الصناعية الأمريكية دقت جرس الإنذار والتوجس داخل الإدارة الأمريكية، وجاءت التسريبات الصحفية لتجعل من قضية الجزائر النووية قضية رأي عام دولي. أعلنت واشنطن حالة الاستنفار، وقررت الاستعانة بحلفائها لممارسة الضغط الدبلوماسي على الجزائر. كانت فرنسا في مقدمة الحلفاء، لكنها لم تتوجه مباشرة إلى الجزائر، بل توجهت إلى الصين. فرنسا وقتها يعني حاولت تلجأ للصين للضغط على الجزائر، ما حاولت تضغط على الجزائر بشكل مباشر وعلني، لأسباب لها علاقة أيضا بالتاريخ الموروث من صراع الجزائريين إبان حرب الاستقلال مع فرنسا والمجازر الكبيرة اللي معروفة للقاصي والداني، وأيضا لعامل أساسي له علاقة بالمفاعلات النووية، وهي التجارب النووية الفرنسية اللي أقيمت في الجزائر. كانت الجزائر إبان فترة الاحتلال الفرنسي حقلا لتفجيرات نووية اختبارية فرنسية، وتعتبر الجزائر الدولة الإفريقية الوحيدة التي تعرضت للتجارب النووية، وتقدرها بعض المصادر ب13 تجربة نووية تحت الأرض لا تفرج باريس عن وثائق تلك التجارب. في 18 من نوفمبر تشرين الثاني عام 1964 كان برنامج الأسلحة الفرنسية المتقدم من حيث إنتاج مواد شطرية ومرافق جديدة للاختبارات موضوع تقييم خاص أعدته وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية CIA. وقد جاء في هذه الوثيقة أن CIA كان لديها ما يجعلها تذهب إلى استنتاج أن فرنسا قامت قبل عام 1964 بإجراء سلسلة من الاختبارات تحت سطح الأرض في منطقة الصحراء الكبرى تهدف إلى تطوير التقنيات النووية الحرارية. وعادت وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية في 16 من أغسطس آب عام 1965 إلى تأكيد أن فرنسا أجبرت وبفعل ضغط سياسي على تغيير منطقة تجاربها تحت الأرضية في الجزائر. الجزائر استقلت عن فرنسا في سنة 62، ولكن فرنسا بقت تجرب قنابلها القذرة في الصحراء الجزائرية إلى غاية 68، وذلك سبب راجع إلى اتفاقية إيفيان التي أدت إلى استقلال الجزائر. من شروط، لما نتكلم على اتفاق نتكلم على مفاوضات، لما نتكلموا على مفاوضات نتكلموا على تنازلات، يعني الطرف الفرنسي تنازل، الطرف الجزائري تنازل. من بين التنازلات الجزائرية أنه سمحوا لفرنسا أن تجرب قنابلها النووية في الصحراء الجزائرية إلى غاية 68، 13 قنبلة نووية. وهذه الكارثة التي لا تريد فرنسا أن يعرفها العالم، وتبقى جريمة تضاف من جرائم فرنسا في الجزائر. قامت فرنسا بتجارب نووية في الهقار جنوبي الجزائر بين عامي 1960 و 1996، أي أن فرنسا استمرت في تجاربها النووية في الجزائر بعد الاستقلال، لكن بشفافية تامة، إذ يوجد بند في اتفاقيات إيفيان التي أقرت استقلال الجزائر ينص على تمديد حق فرنسا في استخدام مراكز اختبار للصواريخ البالستية والتجارب النووية على الأراضي الجزائرية، إلى أن تجد فرنسا حلا بديلا. وبالفعل
كانت فرنسا تنوي المغادرة سريعا، لكن مواقعها النووية الجديدة في المحيط الهادئ لم تكن قد جهزت بعد. لذلك سمحت الجزائر الحديثة الاستقلال لفرنسا بالقيام بتجارب نووية جديدة على أراضيها. مسألة التجارب النووية الجزائرية تؤرق الفرنسيين كما تؤرق القنابل الأمريكية الأمريكيين. استطلعت الحكومة الفرنسية الخيارات المتاحة لتجريب الأسلحة النووية على الأراضي الفرنسية، ولكن كانت جميع المواقع المختلفة شائكة. في الحقيقة فكر الفرنسيون في كورسيكا كموقع محتمل، ولكنهم خافوا أن يغضب ذلك السكان في الوقت الذي كانت فيه السياحة تنمو لديهم. أما المواقع الأخرى فكانت في جبال الألب، وحال الطقس البارد دون إجراء الدراسات بفاعلية، ولذلك لجأت باريس إلى الجزائر. ولكن الجزائر كانت شائكة أيضا بسبب عدم توفر المياه. ومع الثورة الجزائرية التي بدأت عام 1954 كان الشعب الجزائري يرى في التجارب النووية الفرنسية سببا آخر للقتال من أجل الاستقلال. في ربيع عام 1991 وعندما ثار الجدل حول التعاون النووي الصيني الجزائري، كانت المناطق المخصصة للاختبارات النووية الفرنسية في الصحراء الجزائرية لا تزال تشكل هاجسا للمجموعة الدولية النووية، خوفا من استخدامها سرا من قبل الجزائريين. وضمن هذا السياق أبدت واشنطن اهتماما ملحوظا بالزيارة التي قام بها رولان دوما وزير الخارجية الفرنسية إلى بكين بداية شهر مايو أيار ذلك العام. لا يوجد تقارير تقول أن الجزائر جربت قنبلة نووية إلى يومنا هذا. هذا السبب، هذا أول. ثانيا، المنشآت أو الأماكن التي جربت فرنسا فيها قنابلها النووية فهي أماكن ملوثة بالإشعاع النووي. امتلاك فرنسا مواقع للاختبارات النووية في الجزائر ليس سببا للقلق على برنامج نووي جزائري محتمل، فمواقع الاختبارات هي حفر يعاد ردمها. وبعد مغادرة فرنسا لم تبقى هناك مواقع تستخدم في برنامج نووي جزائري، فلا أظن أن لهذا العامل تأثيرا حاسما في المواقف الفرنسية والأمريكية. إنها مواقع اختبارات قديمة لا يمكن استخدامها. يتبين من هذه الوثيقة أن الوزير الفرنسي أمضى 24 ساعة في بكين وأجرى مباحثاته مع رئيس الوزراء الصيني لي بينغ ووزير خارجيته كيان كيشين، اللذين أكدا له أنهم يتعاونون نوويا مع باكستان والجزائر، وأن الصين وبفاصل عن عدم التزامها بمعاهدة الحد من الانتشار النووي إلا أنها تلتزم بشدة بضوابط الوكالة الدولية للطاقة الذرية. وجاء في الوثيقة نقلا عن الوزير الفرنسي له إن الجزائر وافقت على إعلان كل المعلومات المفيدة المتعلقة بهذا التعاون بالاتفاق مع الصينيين، ولا أعتقد أن هناك أي رغبة منهجية من الجانب الصيني لإخفاء التعاون مع الجزائر، لأن الصين تؤكد، وهو أمر سيتم التحقق منه، بأنها تلتزم بمتطلبات معاهدة منع انتشار الأسلحة النووية، وأنها زودت الوكالة الدولية للطاقة الذرية بكل المعلومات اللازمة. أكد وزير الخارجية الفرنسية أن بلاده ستراقب الموقف عن كثب، قائلا إن الصين والجزائر دولتان ذات سيادة، مشيرا إلى أنه يتحدث عن الشرق الأوسط باعتباره منطقة حساسة للغاية. لطالما كانت العلاقات الفرنسية الجزائرية حساسة لأسباب واضحة، وعندما تم اكتشاف مفاعل السلام هل مارست فرنسا ضغوطا على الجزائر؟ لا أدري. ما أعرفه هو أنه ليس هناك مفاجأة في تصرف فرنسا الهادئ المتزن، هناك ثقل الماضي أيضا، فالمعروف أن فرنسا نفذت اختبارات نووية في الجزائر.
لذلك تحمل المسألة حساسية مميزة بالنسبة إلى فرنسا، فلا أجد ما يذهلني في تصرف فرنسا الهادئ والمتزن أمام هذه المسألة. وقت أن ثار الجدل في واشنطن حول التعاون النووي الصيني الجزائري، كانت هناك صعوبات كثيرة تكتنف اقتراب واشنطن من بكين في أعقاب أحداث ميدان تياننمن في يونيو حزيران عام 1989، حيث أنهت الدبابات الصينية احتجاجات طلابية بعملية عسكرية أسفرت عن مقتل المئات من المطالبين بإصلاحات ديمقراطية. وكانت هناك ملفات عديدة بين الجانبين، ملف حقوق الإنسان وملف العلاقات التجارية وتجديد معاهدة الدولة الأولى بالرعاية. وجاء الملف الجزائري ليزيد العلاقات تعقيدا ويطرح السؤال على الإدارة الأمريكية إلى أي مدى يمكن أن تكون واشنطن خشنة مع بكين حول اتفاقها مع الجزائر. التعاون الجزائري الصيني هو تعاون تقني محض، يعتمد على نقل التكنولوجيا لإنتاج طاقة كهربائية، وأهم المحاور هو نقل التكنولوجيا، لأن الجزائر تصر دائما على أن تكون مستقلة، بمعنى حتى وإن كان لها مفاعل نووي يجب أن يديره جزائريون وليس أجانب. الغرب ما يقبلش مبدأ المساواة لأنه متعود على مصالح اقتصادية، يعني هي نتيجة تخلف البلدان هذه من الناحية الاقتصادية. الآن مثلا كل الغرب يخشى من تعامل تجاري بين العالم العربي والصين. الجزائر دولة ذات سيادة ولها أن تتعامل مع أي بلد، سواء كان الصين أم الأرجنتين، حتى في مجال الطاقة النووية أو البحث النووي. يبدو أنه ليس هناك أي خطورة، ومن ثم فللجزائر الحق في اختيار شركائها التجاريين. في غضون ذلك كان روبرت كيمت وكيل وزارة الخارجية الأمريكية للشؤون العسكرية السياسية قد وصل إلى هونغ كونغ في طريقه إلى بكين كي يبحث مع المسؤولين الصينيين قضية التعاون النووي الصيني الجزائري. في 2 مايو أيار بعثت الخارجية الأمريكية برسالة إلى قنصليتها في هونغ كونغ تطلب فيها إحاطة وكيل وزارة الخارجية الأمريكية للشؤون العسكرية السياسية روبرت كيمت بآخر التطورات ومعلومات إضافية عن التعاون الصيني الجزائري. يتبين من هذه الوثيقة أن كيمت وخلال يومي 5 و6 من مايو أيار أجرى 7 ساعات من المحادثات مع نظيره الصيني هوكوي، وأن المسؤولين اتفقا على أن العلاقات بين البلدين تمر بلحظة حرجة نظرا للجدل الدائر حول حظر الانتشار النووي وحقوق الإنسان. وجاء في هذه الوثيقة أن المسؤول الصيني اشتكى من أن الولايات المتحدة تستعمل مسألة حقوق الإنسان للضغط على الصين، في إشارة إلى الأحداث الدامية في ميدان تياننمان في بكين صيف ذلك العام، وهو الملف الذي اعتبره المسؤول الأمريكي أحد المجالات الرئيسة للخلاف بين الصين والولايات المتحدة. نستطيع القول إن هناك نوعا من تجميع الأساليب، إذ إن الولايات المتحدة مهتمة بالتجارة مع الصين وفتح حوار استراتيجي معها، ولكن كما تعلمون هناك نوع من التوتر بشأن الصين، وخصوصا في منطقتها ولدى حلفاء الولايات المتحدة. الولايات المتحدة موجودة هناك وهي تطمئن حلفائها في المنطقة، وفي الوقت نفسه لا تريد إخافة الصين، وهي كذلك تعمل على مستويين، إذ فتحت حوارا مع الصين لمحاولة طمأنتها، وفي الوقت نفسه حاولت طمأنة حلفائها، وبطريقة ما تحاول احتواء الصين في حال أصبحت الصين توسعية إلى حد ما. تم التوصل لاتفاق تعاون نووي الصيني الأمريكي الذي دخل حيز تنفيذ عام 1985، وارتبط هذا الاتفاق واتفاقات أخرى اقتصادية وتجارية بمدى التقدم الذي تحرزه الصين في المجال الإصلاح السياسي الداخلي. وفي حقيقة الأمر هذا الاتفاق هو اتفاق بين دولتين نوويتين، وعن طريقه، وهذا مجرد رأي، عن طريقه أرادت أمريكا احتكار التكنولوجيا
النووية. الاتفاق النووي الصيني الأمريكي هو محاولة أمريكية لاستباء الأمور. يعني القدرات التكنولوجية هي كفاءة وخبرة وبدها وقت، فأي دولة بتمشي بهذا الاتجاه تمتلك الخبرة وتمتلك الكفاءة وتمتلك الكادر العلمي اللي بيحقق لها هيدي الشيء. أمريكا بعتقد رادت من هيدي المرحلة إنه تقطع الطريق على الصين، توفرها الاحتياجات اللي بدها إياها ضمن المدى اللي بدها إياه أمريكا أيضا، حتى الصين ما تتجه باتجاه الاعتماد على الذات بالتصنيع وبتهيئة كوادر وبتهيئة الكادر العلمي اللي بيقدر يحقق لها كل طموحاتها التكنولوجية المتطورة بما فيها تكنولوجيا النووي وغيره. يعني بعدما قمعت الحكومة الصينية تظاهرات طلابية في ساحة تيانانمن عام 1989، أصدر الكونغرس قانونا إضافيا لتجميد التجارة النووية مع الصين. هناك من يفضل عدم الحديث عن حقوق الإنسان والانخراط في علاقات العمل مع الصين وفتح حوار معها، وخصوصا الحوار الاستراتيجي الذي يعد مهما هذه الأيام في منطقة آسيا والباسيفيك. والولايات المتحدة مهتمة جدا بتطوير علاقاتها في تلك المنطقة، وفي المقابل هناك من يرى ضرورة رهن العلاقات مع الصين بتحسين حقوق الإنسان والإصلاحات السياسية، وهو نقاش مستمر، إذ إن لكل رئيس أو إدارة أسلوبا مختلفا في هذا المجال، ولذلك لا نستطيع أن نقول إن الولايات المتحدة تعتمد أسلوبا موحدا في هذا الصدد. عندما انتقل الحوار بين المسؤولين الصيني والأمريكي إلى مسألة حظر انتشار الأسلحة النووية، أشار كيميت إلى أن الولايات المتحدة ترغب في أن ترى الصين منخرطة في جهود متعددة الأطراف لمعالجة مشكلة انتشار الأسلحة النووية. وإضافة إلى ذلك، أشار المسؤول الأمريكي إلى مسألة أخرى تتعلق بالصواريخ متوسطة المدى، قائلا: سيكون من المفيد جدا للعلاقات الثنائية إذا ما قامت الصين بإصدار تأكيدات واضحة تنكر فيها أي خطط لتصدير صواريخ إلى عدد من الدول التي تحوم حولها الشبهات في الشرق الأوسط. يبدو واضحا عبر الاتصالات ما بين واشنطن وبكين حول المفاعل النووي أن الجانب الأمريكي قرر انتهاز قضية التعاون النووي الصيني الجزائري فرصة للضغط على الصين باتجاه عدد من المطالب الأمريكية يتصدرها توقيع بكين على اتفاقية الحد من الانتشار النووي. وذلك يعني أن الولايات المتحدة بدأت ترهن إطلاق صفة الدولة الأكثر تفضيلا على الصين بتوقيعها اتفاقية حظر انتشار الأسلحة النووية، وهذا الأمر لم يسعد الصينيين الذين أرادوا تقديم شكوى مفادها أن السياسة النووية الأمريكية تحتوي على كثير من التناقضات، لأن الولايات المتحدة ترفض تقديم التزام حقيقي بعدم استعمال الأسلحة النووية ضد المناطق الخالية من السلاح النووي أو ضد الدول غير النووية. لذلك الجزائر والصادرات الصينية أصبحت الصادرات النووية إلى الجزائر حالة اختبار. بدون شك الأمريكان وظفوا جزء من هذه الحملة على الجزائر للضغط على الصين، ولكن الضغط على الصين أنا بعتقد أنه هو يلبس لبوس حقوق الإنسان والديمقراطية، ولكن هذا غير صحيح. في يعني مصالح دولية بتحكمها ما لها علاقة فيها لا حقوق الإنسان ولا أي شيء، وإنما الأمريكان دائما وقت بده يتوجهوا على أي نظام بيعتبروه صار بشكل تهديد ومنافس لهم على الصعيد الدولي بيلجأوا لأساليب حقوق الإنسان والديمقراطية والحرية وكذا، ويفتحوا له من هون موضوع الاتفاق النووي مع الجزائر ومن هون موضوع ثاني. فهيدي أساليب للابتزاز وليس فعلا من أجل تحسين حقوق الإنسان بالصين أو الديمقراطية بالصين أو بأي دولة في العالم. رغم انقسام مجتمع الاستخبارات الأمريكية حول إمكانيات ونوايا الجزائر وطبيعة مفاعلها وأغراضه، في وقت مبكر من نهاية الحرب الباردة في بداية التسعينيات، تطرح وثائق مجلس الأمن القومي موقفا مغايرا حول التناول والاقتراب الأمريكيين دبلوماسيا واستخباراتيا وإعلاميا
كلما تعلق الأمر بالملف النووي الإسرائيلي. ففي ذروة الحرب الباردة خلال فترة امتدت من شتاء عام 1963 وإلى صيف عام 1966 دارت ما بين أمريكا، إنجلترا، فرنسا، الأرجنتين، كندا حركة دبلوماسية واستخباراتية مكثفة نشطة حول شراء إسرائيل من الأرجنتين كمية تتراوح ما بين 80 و100 طن من أكسيد اليورانيوم. تحمل هذه الوثيقة تاريخ 6 أكتوبر تشرين الأول عام 1964 وتلقي بعض الضوء حول جدل سري حول صفقة نووية إسرائيلية أرجنتينية لم يكن لها تسريبات صحفية لا وقت أن ثار الجدل ولا بعد التيقن من إتمام تلك الصفقة. دعنا نوضح ذلك من منظور تاريخي. من الذي ساعد الإسرائيليين على تطوير قوتهم النووية؟ ليس الأمريكيين بل الفرنسيون. ومن الذي كان يزود إسرائيل بالأسلحة قبل حرب الأيام الستة؟ الفرنسيون؟ لا، الأمريكيون. ازدواجية المعايير بالتعامل بين الدول العربية وإسرائيل واضحة، يعني ما بدها تفسير. أول شيء إسرائيل زرعت بالقلب الوطن العربي لتكون عامل عدم استقرار للوطن العربي كله، لتكون قاعدة متقدمة للمشاريع الأمريكية وما يقف خلفها من لوبيات صهيونية وغيرها. أمريكا والغرب زودوا إسرائيل بكل الطاقة النووية اللازمة لها لتصنع ترسانة من الأسلحة النووية، ولحد هلأ ما حد بيعرف ولا مسموح لحد يعرف ولا مسموح لوكالة الطاقة الدولية أنه تعمل تفتيش بإسرائيل. The Israelis of course have a policy of not declaring that they have. الإسرائيليون طبعا عندهم سياسة عدم الكشف عن وجود أسلحة نووية لديهم، ولكن في الحقيقة هناك دليل كاف يقود العالم إلى الاعتقاد أن الأسلحة النووية موجودة في إسرائيل، وأن إسرائيل لديها برنامج سري يتم تطويره منذ سنين. كان الفرنسيون حقيقة هم أول من بدأ بمساعدة البرنامج النووي الإسرائيلي، وهذا مكن إسرائيل من تطوير برنامجها بهدوء خلال العقود الماضية. لكن المطلع على ملفات الوثائق الأمريكية الخاصة بالمسألة الإسرائيلية النووية بشكل عام يمكنه أن يختزل موقف واشنطن ب3 محطات أساسية. محطة تصاعد فيها التوتر ما بين إدارة الرئيس جون كينيدي وتل أبيب بداية الستينيات لرفض إسرائيل السماح بالتفتيش على مفاعل ديمونة من قبل لجان أمريكية، وانتهت بوقف التفتيش مع نهاية الستينيات وبداية عهد الرئيس الأسبق ريتشارد نيكسون. المحطة الثانية تمكن فيها هنري كيسنجر من صياغة قاعدة غريبة تسمح لواشنطن أن تتجاهل امتلاك إسرائيل لسلاح نووي طالما أن الأخيرة لا تعلن عن هذا الامتلاك. شهد منتصف السبعينيات المحطة الثالثة التي تختزل موقف واشنطن من المسألة النووية الإسرائيلية، حيث قررت التعامل مع المسألة النووية الإسرائيلية باعتبارها غير موجودة رغم تأكدها من امتلاك إسرائيل لترسانة نووية. ففي صيف عام 1975 جاء في تقييم رسمي شامل للCIA عن آفاق الانتشار النووي أن إسرائيل أنتجت بالفعل أسلحة نووية، وقد قام التقييم على أساس اقتناء إسرائيل لكميات كبيرة من اليورانيوم بعضها بطرق سرية، والطبيعة الملتبسة لجهود إسرائيل في مجال تخصيب اليورانيوم واستثمار إسرائيل الكبير في نظام صاروخي مكلف مصمم لاستيعاب رؤوس نووية. أمريكا طبعا ما زال دولة عظمى، يعني عندها سياسة إمبريالية لم تحصل قطيعة مع الممارسات الإمبريالية، والحليف الوحيد لأمريكا في المنطقة هو إسرائيل، فمسموح لها كل شيء. لم تكن الولايات المتحدة موافقة على صنع قنبلة نووية إسرائيلية، بل حاولت أن تثني إسرائيل بلطف عن الخيار النووي في الستينيات،
لكن بدءا من اللحظة التي أدركت أمريكا فيها أن قرار إسرائيل بالتسلح النووي كان نهائيا، انتهجت سياسة مختلفة تمثلت في تجاهل البرنامج النووي العسكري الإسرائيلي. ربما يفاجأ البعض حين يعلم أن الولايات المتحدة ودولا غربية أخرى واجهت مسألة البرنامج النووي الإسرائيلي بردود فعل مختلفة عن تصرفها أمام البرنامج النووي الجزائري. على سبيل المثال، الإجابة سهلة: إسرائيل حليفة الولايات المتحدة، ونظرا إلى عدم انتهاك إسرائيل معاهدة منع انتشار الأسلحة النووية لأنها لم توقع على المعاهدة أساسا، فأمريكا ومعها فرنسا أيضا اعتبرتا أن البرنامج النووي الإسرائيلي لم يعد تهديدا للعالم الغربي. في الصيف نفسه وداخل الكونغرس الأمريكي وفي جلسات استماع اللجنة الفرعية للطاقة والبيئة، وجه النائب ألان ستيلمان سؤالا عن ما قامت به وزارة الخارجية من دراسة لاحتمالات استخدام إسرائيل لسلاح نووي في الشرق الأوسط أو في أي مكان آخر. في خريف العام نفسه، وبالتحديد يوم 15 من أكتوبر تشرين الأول عام 1975، أعدت الخارجية الأمريكية ردها على أسئلة النائب ستيلمان، وفيه جاء أن إسرائيل رغم امتلاكها في تقديرنا للقدرة التقنية والعلمية اللازمة لإنتاج أسلحة نووية، إلا أننا لا نملك أدلة عينية على قيامها بهذا. دائما أمريكا تجد التبريرات لإسرائيل. من المعروف لكل الناس أنه إسرائيل تمتلك عشرات الرؤوس النووية، وتطلع لك أصوات بالإدارة الأمريكية بتقول أنه نحن ما عندنا معلومات ولا نملك أدلة ملموسة على امتلاك إسرائيل لقنابل نووية، لأن حتى إسرائيل لم تسمح في يوم من الأيام لوكالة الطاقة النووية الدولية أن تعمل أي تفتيش بإسرائيل ولا على أي مفاعل من مفاعلها. المسألة الثانية، وقت إسرائيل بتنتج صواريخ بعيدة المدى لتحمل رؤوس نووية، فهذا الإنتاج تستخدمه بالرؤوس النووية اللي عندها، ما عم تنتج صواريخ قابلة وقادرة لحمل رؤوس نووية مشان إنتاجها وبس. في الحقيقة أمريكا متفاهمة جدا مع البرنامج النووي الإسرائيلي، حتى لو كان سريا وغامضا، إنه غير معلن. ونظرا إلى أن إسرائيل حليفة لأمريكا وهي معرضة لتهديدات من الدول التي لا تعترف بوجودها مثل إيران أو التي تعترض على حقها في الوجود، نرى أن الولايات المتحدة ترحب بالفعل بفكرة امتلاك إسرائيل السلاح النووي. أعتقد أن المشكلة هي منع انتشار الأسلحة النووية، وبحسب الوضع الحالي فإن 5 دول فقط لديها الحق القانوني في امتلاك أسلحة نووية، وهي بالمفارقة الدول الأعضاء في مجلس الأمن الدولي. لذلك فإن الولايات المتحدة وروسيا والصين وبريطانيا وفرنسا جميعا لها الحق القانوني في الأسلحة النووية. هناك دول أخرى لديها أسلحة نووية أيضا، الهند وباكستان دولتان تمتلكان الأسلحة النووية، ولكن بالنسبة إلى إسرائيل فإسرائيل لم توقع على معاهدة منع انتشار الأسلحة النووية وترفض الاعتراف بامتلاك أسلحة نووية، فهي تحافظ على سياسة تامة من الغموض لأنها لم توقع المعاهدة على الإطلاق، ومن ثم لا يوجد ما هو غير قانوني يدفع إلى إجراء عملية تفتيش. التكنولوجيا النووية بحد ذاتها يجب أن نعرف أنها سلعة ككل السلع، تباع وتشترى، حتى القنبلة القذرة تباع وتشترى. لهذا إذا كانت أمريكا تدعم البرنامج النووي العسكري في إسرائيل، لأن إسرائيل تخدم مصالحها في منطقة الشرق الأوسط، في حين أنه إذا كانت تضغط على الجزائر فهو في حقيقة الأمر إلا لأن يكون لها نصيب من صفقة النووي السلمي في الجزائر.
توالت الأحداث بدون أن تتوقف المتابعة الأمريكية للملف النووي الجزائري. وفي يوم 26 من أغسطس آب عام 1991 أرسلت الخارجية الأمريكية تعليمات إلى سفارتها في بيرن لممارسة ضغط على سويسرا كي لا تبيع الجزائر تكنولوجيا تستخدم لمقاومة الضغط الساخن، وهي تكنولوجيا متعددة الاستخدامات ولها تطبيقات عسكرية ملحوظة في صناعة الصواريخ وأيضا الأسلحة النووية. يتبين من هذه الوثيقة أن واشنطن طلبت إبلاغ بيرن أن حكومة الجزائر لم تلتزم بمعاهدة منع انتشار الأسلحة النووية، ولم تقبل بضوابط كاملة للوكالة الدولية للطاقة الذرية. وفي تناقض واضح يضيف محرر الوثيقة بأن الجزائر قبلت بالضوابط على مفاعلها النووي الذي زودتها به الأرجنتين، وأعلنت نيتها وضع المفاعل النووي الذي يتم بناؤه بمساعدة الصين تحت الضوابط الدولية. لكنه يعود إلى القول إن سرية التعاون النووي الصيني الجزائري لا تزال قائمة، وكبر حجم قدرة التبريد تثير التساؤلات في أذهاننا حول النوايا النهائية للحكومة الجزائرية فيما يخص البرنامج النووي. وفيما يشبه التحذير أو التنبيه، تلفت الخارجية الأمريكية أنظار الجانب السويسري إلى أن الجزائر ولو طلبت من الولايات المتحدة أن تصدر إليها مكابس الضغط المتوازن على الساخن بهذا الحجم، علينا أن نفحص الطلب بدقة، حيث إننا علمنا أن للمكابس المطلوبة قطر تبلغ سعته 500 ملم، وهو ما يتجاوز مواصفات القائمة الأمريكية للمواد النووية. وبناء على المواصفات المطلوبة للمكابس، ونظرا للشكوك حول احتمالية إساءة استعمالها، لن نوافق على تصدير المكابس. الجزائر وقت توجهت على سويسرا تشتري هذه الصفائح المعدنية، لأن معروف أنه هي لها عدة استخدامات، فالإدارة الأمريكية وقت بتحاول تسوقها أنه هيدي لإنتاج أسلحة نووية أو تدخل برامج السلاح النووي أو الباليستي الصاروخي، فمش بالضرورة هيدي. كلياتنا بنتذكر إبان حصار العراق وقت منعوا للعراق استيراد أقلام الرصاص بحجة أنه أقلام الرصاص تبعت الطلاب ممكن تستخدم لإنتاج أسلحة. ولكن يبدو لي أن الجزائر ليست بحاجة إلى برنامج نووي عسكري، فالبرنامج النووي العسكري لن يزيد من أمن الجزائر، بل على العكس قد يتسبب بتقويض هذا الأمن. لماذا تحتاج الجزائر إلى أسلحة نووية ومن عدوها الذي ستدافع عن نفسها ضده؟ لا يوجد أي مبرر استراتيجي لذلك. مع مجيء الخريف وفي الأول من سبتمبر أيلول عام 1991 أعدت لجنة تنسيق السياسات المعنية بحظر الانتشار النووي في مجلس الأمن القومي تقريرها النهائي حول مسألة الجزائر النووية. يقدم هذا التقرير وصفا تفصيليا لمفاعل عين سارة مع تقييم نهائي للبرنامج النووي الجزائري. يحدد التقرير منتصف عام 1992 مرحلة لبدء تشغيل المفاعل، ويضيف: هناك مرفق عميق ومحاط بسور ثقيل في الموقع يبدو ملائما لأغراض تخزين النفايات النووية، وهذا الأمر أثار الشكوك حول المفاعل، إضافة إلى حجم أبراج التبريد فيه، فهي كبيرة جدا لمفاعل بطاقة 15 ميجاوات، وتبدو ملائمة لمفاعل بطاقة 50 ميجاوات. جاء في تقييم لجنة تنسيق سياسات مجلس الأمن القومي أن المفاعل النووي الجزائري إذا كان بالفعل بحسب المواصفات المعلن عنها من قبل كل من الحكومتين الصينية والجزائرية، فإنه لن يشكل تهديدا من حيث انتشار الأسلحة النووية. ولكن الحكم النهائي لهذا الموضوع لا يزال بانتظار مزيد من المعلومات حول بعض العوامل الفنية الرئيسية، مثل مستوى طاقة المفاعل ونوع الوقود وقابلية تطوير مستوى الطاقة في المستقبل.
ونحتاج على وجه الخصوص إلى فهم سبب كبر حجم أبراج التبريد، ولماذا تبدو من حيث حجمها قادرة على دعم مفاعل بقدرة 50 ميجاوات، والذي من الممكن أن ينتج كميات كبيرة من البلوتونيوم. يشير التقييم إلى حاجة الوكالة الدولية للطاقة الذرية إلى إجراء زيارة ميدانية للمفاعل النووي الجزائري، ملاحظا أن الحكومة الجزائرية بدورها قامت فعلا بإبلاغ الوكالة بنيتها الالتزام بالضوابط، ولكنها لم تتطرق إلى تحديد وقت استعدادها لاستقبال فريق الوكالة المعني بالمفاوضات الخاصة بهذه الضوابط. يقدم التقرير ملاحظات حول ما وصفه بالوضع السياسي الحالي في الجزائر، موضحا أنها تشهد وقتها حالة من عدم الاستقرار السياسي، فقد تم تشكيل حكومة تصريف أعمال لن تكون قادرة أو راغبة في اتخاذ قرارات حاسمة إلا بعد الانتخابات المزمعة في نهاية عام 1991. إذا ما تم النظر إلى إجراءاتنا الحالية على أنها محاولة من الغرب للضغط على الجزائر، فإن الموضوع سيتحول إلى شعار انتخابي ساخن. موقف أمريكا من معاهدة منع انتشار الأسلحة النووية بسيط جدا. كافة الدول التي لم توقع عليها بعد يجب أن تفعل ذلك، بما فيها إسرائيل أيضا. ليست هناك أي مخاوف في الولايات المتحدة ما دام السعي للطاقة النووية مخصصا للأغراض المدنية والسلمية، وما دام البرنامج النووي يمكن التحقق منه وتفتيشه، لأن الجزائر وقعت من قبل على جميع معاهدات التحقق من البرامج النووية. وأما من الناحية القانونية فالجزائر ملتزمة تماما بالقانون الدولي، وما دامت الجزائر ملتزمة فليست هناك مخاوف كما تعلمون من محاولة الجزائر تحويل برنامجها المدني إلى برنامج عسكري بشكل سري، إذ ليس من السهل إخفاء البرنامج النووي العسكري. القنبلة النووية مش مسألة يوم ويومين أو سنة وسنتين. القنبلة النووية لتوصل لها بدأ الدولة تمر بمراحل كثيرة من تراكم الكفاءات والخبرات والعلم والتحضير والمفاعل الضروري. قوة المفاعل اللي عند الجزائر سواء نور أو السلام ما بيبنوا قنبلة نووية. يبدو من المشكوك فيه أن الجزائر تشكل خطرا نوويا. الجزائر غير معروفة بامتلاكها صواريخ باليستية أو صواريخ كروز، ولا يظهر أنها تسعى إلى امتلاك أسلحة هجومية، ويبدو أن مشكلاتها بشكل رئيسي داخلية محلية، حيث أنها تسعى لاحتواء الحركات الإسلامية التي يمكن أن تزعزع استقرار الجزائر والمنطقة كذلك. تستورد الجزائر معظم أنظمة الأسلحة المتقدمة من روسيا، وأكثر هذه الأنظمة يخدم أغراضا دفاعية أكثر من الأغراض الهجومية، لكنها لم توقع على اتفاقية لاهاي بخصوص انتشار الصواريخ الباليستية، وهو ما يثير تساؤلات في واشنطن. وكما بدأت القضية في واشنطن ربيع عام 1991 بتسريبات صحفية، انتهت بتسريبات صحفية أيضا في شتاء العام نفسه، عندما نشرت نيويورك تايمز عدد 15 من نوفمبر تشرين الثاني قصة خبرية عن المفاعل الجزائري تشير إلى تقاعس أمريكي بسبب خلافات داخل الحكومة الأمريكية حول كيفية تفسير معطيات استخباراتية. وتأتي هذه الوثيقة لتشير إلى أن الصحيفة ذهبت إلى حد القول إن المعلومات التي تلقاها ريتشارد كينيدي عام 1988 حول الاتفاق الصيني الجزائري ظلت في حوزته لعدد من السنين بدون تصرف، بذريعة أنه لم يشأ إثارة خلافات مع الصين. ويتبين من هذه الوثيقة أن كينيدي لم يحجب الوثائق التي كانت لديه، لكنه أرسلها إلى إدارة البحوث والاستخبارات في الخارجية لتحليلها. وضعت تلك الوثائق في مكان غير صحيح إلى أن عثر عليها في مارس من عام 1991. واللافت أن الصحيفة الأمريكية لم تنشر رسالة كينيدي وتجاهلتها،
كما تجاهلت الوثائق التي تناولت الحديث عما نشرته الصحيفة. في 10 سبتمبر أيلول عام 1995 بدا الهدف الأساسي من الجدل الذي ثار حول التعاون النووي الصيني الجزائري قد تحقق، حيث وقعت الجزائر كما وقعت الصين على معاهدة حظر انتشار الأسلحة النووية وعدم إجراء أي تفجير ولو لأغراض سلمية. سمحت الجزائر للوكالة الدولية للطاقة الذرية بالتفتيش، ووقعت اتفاقية ضمانات في فبراير 1992، ثم انضمت الصين إلى معاهدة منع انتشار الأسلحة النووية في مارس 1992. لذلك أصبحت الجزائر حالة اختبار للصين لتدخل في مجال تصدير التكنولوجيا النووية السلمية. ومن المفارقة أن الصين انضمت إلى معاهدة منع انتشار الأسلحة النووية قبل فرنسا، حيث أن فرنسا انضمت في أغسطس 1992، ثم أبرمت الجزائر اتفاقية ضمانات شاملة تسمح للوكالة الدولية للطاقة الذرية بالتفتيش منذ عام 1996. بالنسبة إلى المجال النووي المدني، يبدو تصرف الولايات المتحدة والدول الغربية متجانسا. ليس لدى الولايات المتحدة أي مانع في أن تحصل الدول العربية على التكنولوجيا النووية ما بقيت تحت السيطرة. الولايات المتحدة والجزائر تتشاركان المصالح نفسها من حيث كبح الإرهاب في منطقة الصحراء الكبرى، بل إن العلاقات بين الولايات المتحدة والجزائر تسير في طريق التحسن فقط لأنهما تتشاركان هذا الاهتمام. لذلك لا يبدو أن هناك أي مبرر استراتيجي لامتلاك الجزائر أسلحة نووية، فهذا غير مفيد. ومرة أخرى فإن الولايات المتحدة والجزائر وجميع بلدان المغرب العربي لديها المصالح نفسها. مرة أخرى أقول ليس هناك أي مبرر لامتلاك الجزائر أسلحة نووية، لأن أمنها غير مرتبط بامتلاك أسلحة نووية. إنها تحتاج إلى ذلك النوع من الأسلحة الضرورية لمحاربة الإرهاب الذي يبذل جهودا كبيرة. المشكلة الآن حاليا في الجزائر هو أن الجزائر تعتمد على المداخيل البترول. هذه مشكلة الاقتصاد الجزائري، ولهذا أعتقد أنه تأجل البرنامج النووي الجزائري لأغراض اقتصادية بحتة، لأنه فيه أولويات. المواطن الجزائري قبل أن يبحث عن الكهرباء يلزم له سكن، يلزم له عمل، فيه مصانع، فيه كذا وكذا. لهذا الأسباب أعتقد أنه تأجل، ولا علاقة لضغوط أجنبية على الجزائر. الجزائر كانت عم تمر بمنحنى داخلي صعب، والوضع بالمنطقة العربية كله غير مستقر، فبعتقد أنه الجزائر قالت من أخر المشروع النووي تاعنا نشتغل عليه بهدوء وبدون ما نكون بحالة صدام مع الغرب ومع أمريكا. ومن هون الوزير اليوسفي وقت بيحكي عن تأخير البرنامج النووي أو تأخير تفعيل وتشغيل المفاعل النووي بيدخل بإطار تهدئة الأمور مع الغرب بحكم الوضع الجزائري الداخلي وحكم الوضع بالمنطقة العربية ككل. وفي يوم 20 من مايو أيار عام 2013 تناقلت الصحف وأجهزة الإعلام الجزائرية والعربية والعالمية تصريحات لوزير الطاقة والمناجم الجزائري يوسف يوسفي، أعلن فيها أن بلاده تعتزم إنشاء محطتها النووية الأولى بين عامي 2025 و2030. وأكد الوزير أن الجزائر لديها احتياطات كافية من اليورانيوم لتشغيل المحطة النووية، وستلجأ جزئيا إلى الطاقة النووية لإنتاج الكهرباء حرصا على خفض فاتورة إنتاج الطاقة في بلد تزايد استهلاك الكهرباء فيه خلال السنوات الأخيرة بنسبة تتراوح بين 15 و20%.